اخيرا اخيرا يا بيير، الثوره نجحت واعدمنا الملك لويس ال16، وجه الوقت ان احنا نحقق اهداف الثوره. انا خلاص مضيت لك انك تعدم كل الاغنياء اللي دمروا فرنسا. مبروك علينا يا مسيو ماكسيميليان. انا سعيد بنجاح الثوره قوي، بس كنت حابب ان انا انبه حضرتك ان بعض من اخواتنا الثوار عندهم شويه مطالب، وشايفين يعني ان حضرتك طنشتهم سيكا. ايه؟ مفيش مشكله خالص، اعدمهم. ايه؟ ليه يا فندم؟ دول الناس اللي وقفوا مع الثوره للاخر. عزيزي بيير، احنا لو قعدنا سلمنا نفسنا لوجع الدماغ ده مش هنعرف ننهض ببلدنا فرنسا. اعدمهم فورا، مفيش وقت. كده هيقولوا علينا بنخون الثوره. اللي هيقول اعدمه برضه. طب احنا كده هنعدم ناس كتير قوي. هو انت بتعدم من جيبك يا حبيبي؟ مالك يا بيير؟ انت مش عاجبني اليومين دول. لا لا لا، انا تحت امرك يا مسيو ماكسيميليان. في حاجه كمان بس. اتفضل. دلوقتي الساد بيقولوا ان الثوره ادت للرجاله بس حقوق سياسيه. خلاص زي بعض، اعدم الستات كلهم برضو. انا حاسس المفروض نسمعهم. لو قتلناهم كلهم مش هنخلف. ايوه يا حبيبي طبعا لازم نسمعهم، بس بعد ما نسمعهم نعدمهم. ايه؟ ها في مشاكل تانية؟ دلوقتي الكنيسه متضايقه جدا من اللي بيحصل. ها اقولها انا؟ نهد الكنيسه؟ لا يا حبيبي طبعا، حرام نهدم الكنيسه. ليه؟ انا بقول لك بس اعدم الناس اللي جوه. انا حاسس اللي انت بتعمله ده ضد مبادئ الثوره. كده كده يا بيير يا ابن الجزمه. اتفضل اطلع بره، اطلع بره واعدم نفسك. اعملها ازاي انا دي؟ مش ثوري شريف، انت منحط، ثوري منحط. حاضر يا عم حاضر. استغفر الله العظيم يا رب. يا شباب حد يعدم بتاع البوفيه. انت بتصور ايه؟ اعدموا الراجل ده تبع الدحيح. أعزائي المشاهدين السلام عليكم وبركاته، أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج الدحيح. اتكلمنا يا عزيزي في الحلقة اللي فاتت عن بدايات الثورة الفرنسية، وقفنا في نقطة مفصلية مهمة جدا. الشعب بيقرر إن هو يعدم الملك، وبالفعل بيعدم الملك. ممالك أوروبا بتبدأ تتحد على فرنسا. إيه اللي أنتوا هببتوه ده؟ وبتتحول المقصلة إلى شعار المرحلة. تعالى يا عزيزي أخدك من إيدك ونطلع على سنة 1792، وتحديدا في شهر سبتمبر، على أطراف قرية صغيرة اسمها فالمي، موجودة في شمال شرق فرنسا. فلاح فرنسي جديد متطوع في الجيش الثوري واقف وسط جنود زمايله. البنادق حواليه بتضرب نار من كل ناحيه، الارض بتتهز من تحتهم. ايه اللي بيحصل؟ جيش بروسيا بيضرب مدافع، جيش بروسيا جاي يحتل فرنسا. الفلاح الفرنسي المتطوع حواليه زمايله الفلاحين. الفلاح ده يا عزيزي والجنود اللي حواليه سابوا بيوتهم عشان يدافعوا عن فرنسا الثوريه، الجمهوريه الجديده. قد تتوقع يا عزيزي ان حرب زي دي بين بروسيا وشويه ثوريين فرنسيين تنتهي بسهوله جدا في مصلحه بروسيا. في الوقت ده يا عزيزي بروسيا كان اقوى جيش في اوروبا كلها، ما كانش بروسيا، كان بايرن. المفاجاه ان المتطوعين البسطاء دول وقفوا زي الاسود في معركه عرفت بمعركه فالمي. الجيش الفرنسي قدر انه يوقف البروسيين، قدر يصد الهجوم بنجاح. الانتصار ده يا عزيزي كان اثره ضخم جدا على المستوى النفسي. الثوره معنوياتها ارتفعت من جديد، عشان اليوم اللي بعده على طول البرلمان الفرنسي اللي هو المؤتمر الوطني، البرلمان الفرنسي يعلن انتهاء الملكيه رسميا، الغاء هذا النظام وتاسيس الجمهوريه الفرنسيه الاولى. محدش ينادي الملكيه بعد كده. قولوا لي ما دام جمهوريه. اوروبا هنا يا عزيزي كلها كانت مذهوله، ازاي شويه متطوعين هواه يهزموا جيش محترف كده؟ وايه ده اقوى جيش في اوروبا. الاديب الالماني الشهير جوتا هيقول بعد كده: من هذا اليوم ستبدا حقبه جديده في تاريخ هذا العالم. ده لان الثوره اثبتت انها قوه جديده ممكن تغير اوروبا كلها، قوتها مش بس في فرنسا. المعركه دي حصلت بعد تهديد من بروسيا والنمسا في بيان عرف بعد كده باسم بيان برانزو، بيان بيحذر بحرق باريس لو حصل اي اذى للعيله الملكيه. ساج لايف بقى للشعب، اذى بس، والفرنسيين لا مؤاخذه عملوا اكتر من الاذى بحاجه قليله. هم ما لمسوش شعره من راس الملك، هم قلعوا راسه كلها. بس بدل ما الفرنسيين يحسوا بالخوف، التهديد كان موحدهم اكتر. بسرعه يا عزيزي اوروبا عملت تحالف ضد فرنسا الجمهوريه، جروب كارهي جمهوريه فرنسا ومحبي الملكيه عموما. وخد عندك بقى يا عزيز تصفيات اوروبا دي: انجلترا، النمسا، اسبانيا، وكمان معاهم بعض الامارات الايطاليه. كل دول في العادي يا عزيزي ما بيطوش بعض، بس كلهم انضموا للقتال ضد الثوره. وبالرغم من ان فرنسا هي اللي كانت اعلنت الحرب على بريطانيا وهولندا، لانها كانت شايفه ان الحرب كده كده جايه لا محاله، خصوصا لما فرنسا احتلت بلجيكا، بريطانيا ما كانتش مستعده ان فرنسا تسيطر على هذه المناطق الحيويه، وفرنسا كانت معتبره وجودها في بلجيكا ضروري لامن الثوره، فقررت انها تعلن الحرب فورا. طالما كده كده
بتخانق خلينا اشتم الاول. فرنسا عزيزي بقت متحاصره من كل اتجاه، جيش اوروبا محاصرها من البر، والاسطول الانجليزي الشهير محاصر موانيها من البحر. لاول مره في التاريخ فرنسا بتعلن في اغسطس 1793 التعبئه العامه والتجنيد الاجباري الشامل، يعني كل مواطن يسيب لي السياسه بقى والانتخابات اللي في ايده ويجي يحارب حالا، تقوم تتشطف وتمسك اقرب سلاح وتروح تدافع على البلد. ده عزيزي كان قرار جديد جدا، لان الجيوش زمان كانت جيوش محترفين، ولكن فجاه عمال وفلاحين بسطاء وناس قاعدين على التلفزيونات طول الليل الشاي فيهم عنده فاس او سكينه موز، فجاه النهارده بقوا جنود في جيش رافعين بنادق وماسكين رايات الثوره بيحاربوا مين؟ اوروبا. قد تظن يا عزيزي ان المعركه اللي الفرنسيين كسبوها حمستهم وخلتهم يكسبوا تاني وتالت، بس يا عزيزي كون ان الجنود مش محترفين بدا يحصل تراجع في الاداء الفرنسي. فرنسا بتخسر معركه كبيره، معركه خسارتها بتخليها تضطر تنسحب من بلجيكا. الجنرال ديموري اللي حقق النصر سابقا في بلجيكا انهزم، وبعدها بشهر هرب وانضم للنمساويين. اما بقى الوضع داخليا فحدث ولا حرج، الاقتصاد انهار والاسعار ارتفعت بجنون في باريس، والشعب الباريسي وخصوصا الطبقه الفقيره منهم يتسموا بالسانكيوتيين او الناس اللي بتلبس سراويل طويله. دي يا عزيزي كانت حركه بيميزوا فيها نفسهم عن النبلاء اللي كانوا بيلبسوا سراويل قصيره. الناس دي بدات تضغط على الحكومه بسبب الازمات الاقتصاديه اللي كانت موجوده في البلد. يا جماعه لسه مش عارف اعمل سندوتش، المربى من غير عيش، مفيش سندوتشات مربى. في الظروف دي البرلمان الثوري اتقسم لفريقين، الجيروندان ودول المعتدلين اللي خايفين من التطرف والعنف، وعلى الناحيه الثانيه الجيكوبيانز اليعقوبيين، دول كانوا متطرفين في رايهم وعايزين يتخذوا اجراءات حاسمه لانقاذ الثوره باي ثمن. وفي 6 ابريل 1793 بيأسس البرلمان ما يعرف بلجنه السلامه العامه. دي لجنه طوارئ اتأسست بسبب الحرب، مكونه من 12 عضو وعندهم صلاحيات واسعه جدا. دي يا عزيزي هتبقى الحكومه بتاعت فرنسا عشان تقود فرنسا في اصعب لحظاتها وقت الثوره ووقت الحرب. غرفه عمليات. الشخصيه يا عزيزي الابرز والاكثر جنونا في هذه الثوره هو المحامي المعروف ماكسيميليان روبسبيير، محامي ثوري شاب صارم. الراجل ده يا عزيزي كان عنده قناعه واضحه وبسيطه وسهله، اللي تعرف ديته اقتله، واللي ما تعرفش ديته اسال عليه، اعرفها واقتله. الراجل ده كان شايف ان الثوره محتاجه فتره من الارهاب المنظم، الثوره محتاجه تحمي نفسها. كان بيقول ان احنا لازم نبني جمهوريه الفضيله حتى لو بنيناها بالعنف، وده يا عزيزي اللي حصل بعد كده بشكل عنيف جدا. بالتوازي مع الحرب الخارجيه مع اوروبا، الثوره كانت بتخوض حرب ثقافيه داخليه. بصوا يا جماعه احنا عايزين نقطع اي صله مع اي ماضي ملكي وديني، محدش يجيب سيره الملكيه، محدش يجيب سيره الدين، لا صوت يعلو فوق صوت الثوره الفرنسيه، وزعق بيها بالفرنساوي. الموضوع يا عزيزي كان اكبر مما تتخيل. في شهر سبتمبر 1792 ما كانش يا عزيزي في شهر سبتمبر 1792. ايه يا ابو حميد ازاي؟ الثوره يا عزيزي قررت انها تقضي على كل ما هو متعارف عليه. بقول لكم يا جماعه تقويم المسيح القديم ده يلزمكم في حاجه؟ حتى يا جماعه محتاج السنين والايام والشهور والساعات والدقائق الكلام ده. اصل ايه موضوع ان الساعه 60 دقيقه ده انا مش عاجبني، ده مش عارف احسب. واسبوع 7 ايام ده اسبوع 7 مبشر قوي بصراحه. لا فور لي يا ابني كل الكلام ده، فور لي. احنا قتلنا الملك مش هنعرف نقتل الاسبوع. اللي هيعملها عزيزي روبسبيير واحده من اغرب الحاجات في الخيال. الثوره هتعمل تقويم ثوري جديد. اول حاجه يا عزيزي هنغير اسامي الشهور، هنختار اسامي شهور لها علاقه بالطبيعه بدل موضوع الاسامي الدينيه وجاستس ومش. بعد يا عزيزي ما الشهر اتغير اسمه راحوا مقسمينه 3 اجزاء، كل جزء 10 ايام. فكوكو يا جماعه من موضوع الاسبوع ده، انا مش عاجبني، انا عايز 10 ايام. فالشهر يا عزيزي اللي كان 4 اسابيع دلوقتي في الجمهوريه الفرنسيه بقى 3 عشرات. فاكر يا عزيزي الفقره بتاعت احمد السقا بتاعت كده اوكي، مجله متزوقين يا ماما، ماكسيميليان روبسبيير هو ده رئيس تحرير المجله. كل اللي بحكوا لك ده يا عزيزي عشان ايه؟ عشان ايه؟ نكسر روتين الكنيسه اللي الناس متعوده عليه. اكن الاسبوع ما بقاش 7 ايام. الناس بقى مش هتقعد تفكر يا جماعه هو انهي يوم الاحد فيهم، هو ايه ايام نصومها وايه ايام نفطر فيها، ما نعرفش. الدنيا اتلخبطت، وهي فرصه برضه الناس ما تعرفش تقبض امتى. ولكن يمكن اغرب حاجه عملتها الثوره الفرنسيه هي التطرف في عباده العقل. عارفين يا عزيزي هم كانوا بيحاولوا يلغوا المسيحيه، يستبدلوا الدين بالحاجات اللي نقدر نوصل ليها عقليا، يستبدلوها بعباده مفاهيم زي العقل والحريه. وده لانهم كانوا شايفين ان الدين القديم كان جزء من نظام الاضطهاد. ويبدو يا عزيزي ان الثوره افورت قوي في الموضوع ده لدرجه ان روبسبيير نفسه كان حاسس ان الموضوع ده كبر شويه. الشباب احنا زودناها شويه في موضوع الاديان ده، الاسبوع عادي والتاريخ كده كده مش كله بيخش ادبي بتمشي، لكن الدين لا. فالراجل مشكورا اقترح رمز جديد للدين سماه الكائن الاسمى. دين بيحتفل بالعقل والطبيعه والحريه ولكن بشكل روحاني سبيريتشوال. وفي سنه 1794 عمل احتفال كبير في شهر يونيو سماه عيد الكائن الاسمى. لبس فيه لبس شبه تصورات الفنانين عن لبس انبياء العهد القديم، وعمل مهرجان كبير في شوارع باريس، بدا يخطب في الناس عن الفضيله والايمان باله الثوره الجديد. ما بقاش فيه اجراس كنيسه يوم الاحد خلاص، لا بقى فيه احتفالات جمهوريه وتماثيل بتمثل الحريه والعقل. الشوارع اتملت بالموسيقى واعلام الثوره، ال3 الوان اللي
يجيبوا لك تلبك معوي لما تشوفهم نازلين قدامك في الفيفا الازرق والابيض والاحمر، تعرف ان في لا اله الا الله هتجري هجمه مرتده عليك. الموضوع يا عزيزي مش واقف لحد كده، كمان هنبدا نحاول نغير في اللغه. مش بس كده يا عزيزي، الثوره حاولت تغير في طريقه الناس وكلامهم، ما عادش تستخدم لي سيد ومدام، لا مواطن مواطنه. الناس بتنادي بعض ان هم مواطنين، تذكرهم بالمواطنه. الهدف كان خلق انسان ثوري جديد. هننزل لك سوفت وير جديد. من الافكار الجديده اللي دخلتها الثوره كانت حقوق المراه والعائله. صحيح الثوره ما عرفتش توصل لمساواه كامله بين الرجل والمراه، لكنها عملت تغييرات مهمه جدا، زي مثلا تسهيل الطلاق للستات، واقرار المساواه في الميراث بين الولاد والبنات، وتقليل كمان سلطه الاب المطلقه، السلطه اللي كانت بتسمح للاب يحبس ابنه بامر ملكي لو شاف انه ابن عاق مثلا. ومن اكتر يا عزيزي الاماكن اللي جسدت فكره الثوره والحريه كان مكان بعيد جدا عن باريس، اقول لك كمان بعيد جدا عن اوروبا. فين يا ابو حميد؟ في جزر الكاريبي. فاكر المستعمره اللي قلت لك انها تبقى دوله هايتي دلوقتي، اللي هي مش عارفه تعمل كركه قهوه دي، بيتاخد منها السكر والقهوه؟ في الجزيره دي العبيد الافارقه عملوا انتفاضه في اكبر ثوره عبيد في التاريخ الحديث. الثوره بدات بالاف من العبيد الغاضبين، دخلوا يا عزيزي المزارع يحرقوها ويقتلوا اسيادهم الفرنسيين. قائدهم كان عبد سابق حرر نفسه وعمل جيش قوي. الثوره كبرت واصبحت حرب تحرير كامله. هنا يا عزيزي كان هناك ديليما، انت بقى يا ثوري يا باريسي يا اللي صرت على الناس اللي قمعينك، طب لما بقى الناس اللي انت بتقمعهم يصروا عليك في حاجه انت ليك مصلحه فيها. خد بالك يا عزيزي ان بعض ثوار باريس زي ما قلت لك كان فيهم اغنياء، ودول طبعا مستفيدين من تجاره العبيد. ولكن اللي حصل ان انتصارات العبيد اللي كانت جايه نتيجه للثوره فرضت واقع جديد. وفي سنه 1794 فرنسا يا عزيزي تعمل حاجه في غايه الجمال، حاجه ما تعودش عليها الفرنسيين. فرنسا يا عزيزي بتعلن الغاء الرق رسميا في جميع مستعمراتها وداعا للعبوديه، ويلا عندنا اوروبيه عايزينكم في المنتخب كفرنسيين. لا بهزر يا عزيزي، ده كان قرار مهم جدا جدا تاني في تاريخ اوروبا. الثوره اللي حصلت هناك يا عزيزي كانت فعلا ثوريه بكل المقاييس. وهايتي خدت استقلالها سنه 1804 عشان تبقى اول جمهوريه سوداء مستقله في التاريخ الحديث. الحقيقه يا عزيزي الموضوع مش واقف عند هايتي بس، ثوره هايتي دي واستقلالها اصبحت مصدر الهام لكل مظلومين العالم. الثوره الفرنسيه يا عزيزي بالرغم من سذاجتها وعنفها الا انها حقيقي كانت بتحاول تبني عالم جديد، عالم يقوم على الحريه والعدل والمساواه والعقل، حتى لو كان الطريق مليان بالدم والافكار المتناقضه. طبعا يا عزيزي مش محتاج اقول لك ان اكيد مش كل الشعب الفرنسي كان متفق مع الثوره، ومش بالضروره يبقوا منتفعين من الملك. انت كبير وعارف ان الحياه والاراء اعقد من كده بكتير. يعني مثلا في الريف كان هناك فلاحين متدينين، دول كانوا متعلقين بتقاليدهم، كان مرعب بالنسبه لهم اللي بيشوفوه بيحصل في الدين بتاعهم. الثوره بتلغي الكنايس والاعياد الدينيه والتقويم، حتى يوم الحد يا كفره مش عارفين ننزل نصلي فيه. كان هناك برضو ناس تانية ضد فكره التجنيد الاجباري. كان في ناس شايفه ان احنا ليه نروح نموت عشان في ناس في باريس اعدموا الملك من غير ما ياخدوا راينا. وقتها كتير من الفلاحين عملوا ثوره مسلحه، ثوره مضاده، وانضم لهم ناس من النظام القديم، النبلاء والكهنه اللي هربانين من اضطهاد الثوره ليهم، وعملوا مع بعض جيش كبير، الجيش الكاثوليكي والملكي. فيهم كام واحد يا عزيزي؟ 30,000 واحد، وعملوا انتصارات في غايه الاهميه. والحقيقه يا عزيزي ان هم سيطروا على مدن كتير، ولكنهم في النهايه انهزموا في مدينه نانو عند كابتن مصطفى محمد. الدنيا يا عزيزي بقى فيها لخبطه، الموضوع تحول الى حرب اهليه، الموضوع يا عزيزي بقى فوضى عارمه، انت بتحارب من جوه وبتحارب من بره وبتحارب من مستعمرات. الوضع تحول الى حرب اهليه، جيش ثوري جاي من باريس بيحارب جيش فلاحي ملكي كاثوليكي. ايه اللي لمهم على بعض ما تفهمش، دي مش نكته، دي مش فرضيه فيلم. في النهايه يا عزيزي القوات الثوريه بتنتصر وبيجبروا الجيش الفلاحي الملكي الكاثوليكي على عبور النهر ناحيه الشمال. وهنا هذا الجيش حاول ان هو يهرب ويطلب مساعده من بريطانيا، ولكنهم في النهايه انهزموا نهائيا. الحقيقه يا عزيزي دي مش هتبقى الحرب الوحيده ولا التمرد الوحيد. الثوريين كانوا شايفين ان هم بيدافعوا عن الثوره، والمتمردين كانوا شايفين ان انتوا يا جماعه بتنادوا بالحريه، احنا بننادي بالحريه بتاعتنا احنا. فتبدا تندلع حروب وتبدا تندلع ثورات ضد الثورات، تنتهي بعدد ضحايا يوصل ل 170,000 شخص، تقريبا حوالي خمس سكان المناطق دي اتقتلوا. مش بس كده، في نفس الفتره دي واحد من القاده الثوريين عمل شيء مروع معروف بمذابح نانو. من نوفمبر 93 لفبراير 94 الراجل القائد الثوري ده كان بينظم عمليات اغراق جماعي، تقولش بيشحنهم على دهب افواج، كان بيجمع اعدائه من المتمردين والكهنه وياخدهم معاه نهر اللوار في ايه؟ في مراكب في نزهه، يوصلوا يا حبايبي وسط النهر يقوم مغرقهم. كان مسمي يا عزيز الطريقه دي البنيو الوطني، وصل عدد الضحايا فيه ل 4000 شخص. هنبدا نشوف ثورات بتندلع وحروب بتندلع في مدن فرنسيه تانية، مارسيليا، ليون وتولون. في تمرد مدينه ليون مثلا قوات الجمهوريه فضلت محاصره ليون لمده شهرين، وبعد ما دخلوها وسيطروا عليها هدوا اجزاء كامله منها واعدموا حوالي 2000 شخص من سكانها. غيروا اسم المدينه للمدينه المحرره، وكتبوا في المرسوم الرسمي ليون حاربت الحريه، ليون لم تعد موجوده. العجيب يا عزيزي ان حركه بتنادي بالحريه بتحتاج انها تقمع حريات اخرين، فهو يا عزيزي بينتهي الموضوع ان اي حد بيسعى للحريه فهو بيسعى للحريه بتاعته هو، الحريه من
من منظوره. ده يا عزيزي البارادوكس اوف توليرانس. الوضع بقى في تولون كان اخطر. ده ليه؟ لان بالصلاه على النبي الملاكين عملوا ايه؟ قاموا سلموا المدينه للانجليز. عايزين مفتاح المينا؟ اتفضلوا يلا، عشان لو طالبين سمك من جوه تستقبلوه. يعني قال لك احنا لسه هنقعد نقاوم؟ احنا نخون. سلموا تولون للغريم الفرنسي الاوحد عبر التاريخ. بريطانيا هنا استلمت تولون متشطبه بحاره وحلوق. القوات الثوريه ما كانش قدامها غير انها تحاصر تولون لمده قد ايه؟ 5 شهور كاملين. الحصار ده يا عزيزي شهد اول ظهور عسكري لشاب انت عارفه كويس وانا عارفه كويس وفرنسا عارفاه كويس والعالم عارفه كويس. ما تقولش يا ابو حميد كابتن بول بوجبا؟ لا يا عزيزي طبعا انا هنا بتكلم عن نابليون بونابرت. نابليون بونابرت يا ابو حميد؟ نابليون بونابرت يا عزيزي اللي بيمضي على اطباق. نابليون في الوقت ده قدر يحقق انتصار كبير، نجح انه يبني سمعه عظيمه لنفسه. وسط هذه الاجواء الدمويه حصلت حادثه شهيره جدا. بنت شابه اسمها شارلوت قررت انها هتضحي بنفسها وتوقف دايره العنف دي. سمعت عن واحد لو تفتكر اسمه جون بول ماغا، الصحفي المتطرف اللي كان بيحث على اعدام اي حد مش عاجبه. شارلوت حملته مسؤوليه الدم ده كله. نجحت في يوم انها تاخد معاه ميعاد في بيته بحجه انها قفشت قوائم فيها اسماء اعداء الثوره كلهم. دخلت يا عزيزي لقت ماغا قاعد في بانيو لان كان عنده مرض جلدي، فكان بيضطر يقعد في البانيو لاوقات طويله. اديته يا عزيزي القايمه، ولما اكد لها ان كل اللي في القايمه دي هيتعدموا راحت غارزه الخنجر في صدره ومات غرقان في دمه. وطلعت اللوحه الشهيره دي. الغريب يا عزيزي ان شارلوت بعد ما عملت كده ما هربتش، لا دي فضلت واقفه لحد ما اتقبض عليها وتم اعدامها بعد القتل ب4 ايام بس. اليعقبه او الجاكوبيانز الناس المتطرفه دي اعتبروا ان موت ماغا اشبه بالشهاده، ده شهيد. والرسام جاك لوي دافيد عمل له لوحه شهيره. الجاكوبيانز استغلوا هذا الموقف وقالوا ان اعداء الثوره موجودين جوه فرنسا بيتعاونوا مع الاعداء اللي بره، كل دول عايزين يدمرونا. وفي خريف 1793 فرنسا يا عزيزي كانت على حافه الانفجار. حرب من بره وتمردات من جوه والشعب بيغلي من الغلاء. فين الثوره يا بتوع الثوره؟ وفي يوم 5 سبتمبر بيقف برتراند بارير عضو لجنه السلامه العامه وبيقول في البرلمان جملته الشهيره: ضعوا الرعب في جدول اعمال اليوم. يعني في يومك النهارده حط في الجدول فيه رعب، 2 قيلوله و2 خوف. البرلمان بيوافق تحت ضغط على سياسه الارهاب. السياسه بتقول ان اي حد ممكن ان يكون مشتبه فيه، اشتبهنا فيه كده وشكينا، ده نعتبره عدو للثوره، يجب ان يسجن ويعدم فورا. احنا لسه هنستناه لما يتمرد علينا؟ لا هو مش مريح، نخلص منه ونريح نفسنا. الفتره دي يا عزيزي اتسمت عهد الارهاب من سبتمبر 93 ليوليو 94. 10 شهور من الرعب. المحاكم الثوريه ما بقتش محاكم، بقى خط انتاج احكام، بقى خط انتاج اعدام. تهمه جاهزه، تحقيق سريع، بعدها يا براءه يا مقصله. من النهارده كل الرؤوس هتتساوى، مش شرط في اجسامها بس هتتساوى. في خلال يا عزيزي السنه دي بس فرنسا بتشهد اكتر من 16000 حاله اعدام، منهم 2600 في باريس لوحدها. لو حسبنا اللي ماتوا في السجون او في غير محاكمات او اللي ماتوا من غير ورق يعني ممكن العدد يوصل ل 28000 تقريبا. لجنه السلامه العامه بقياده روبسبير ومعاه سانجوست واللي كان معاهم من قبل كده جورج دانتون اللي هو واحد من اشهر قاده الثوره، كانوا شايفين ان الارهاب عداله قاطعه وسريعه، عداله ضروريه جدا في المرحله اللي احنا فيها لبقاء الجمهوريه اللي احنا لسه عاملينها. المقصله يا عزيزي كانت اداه اعدام جديده. للمفارقه يا عزيزي الغرابه يعني الثوار كانوا بيعتبروها اداه اعدام مثاليه ادميه انسانيه. ليه؟ لانها بتساوي في طريقه الموت بين الناس. بالك يا عزيزي الناس زمان قبل الثوره كانوا بيتعدموا على حسب طبقتهم الاجتماعيه. النبلاء مثلا كانوا بيتعدموا بالسيف، تحط راسه على القرمه تك خلص خلاص موته سهله. انما العامه يموتوا بالشان، بعجله التعذيب، بالتفعيص، هو وحظه في سرعه الموت. انما المغصله كانت بتوعدك ان انت هتموت موته سهله انت والملك. فكره يا عزيزي الموضوع فضل يكبر لغايه ما بقى الثوريين يعدموا الثوريين. يعني مثلا عزيزي طلعت هناك مجموعه بتقول يا جماعه احنا ما بنعدمش اكتر ليه؟ احنا محتاجين نعدم اكتر، الثوره بتروح مننا. ناس زي الصحفي الثوري شاكي بيير ومجموعته. فيقوم ماكسيميليان روبسبير عامل ايه؟ اعتبر الناس اللي عايزه تعدم اكتر تهديد للثوره، يقبض عليهم ويعدمهم. احنا ثوريين بس انتوا ثوريين بالزياده. طب يا ابو حميد الثوريين العاديين سلموا؟ ابدا. روبسبير يا عزيزي قضى على جورج دانتون ومجموعه من الثوار المعتدلين. دول يا عزيزي لا بينادوا بعنف ولا بعوده الملك، دول كانوا شايفين الثوره الفرنسيه خلاص نجحت، مبروك والله وعملوها الرجاله نفرح ونروح. انما الاعدامات دي لازم تقف. فهيقوم روبسبير يعدمهم هم كمان. يعني يا عزيزي اللي مع الاعدام واللي ضد الاعدام الاثنين مصيرهم الاعدام، اللي يقدر على الثاني ينزله على المقصله. الثوره حرفيا كانت بتاكل ولادها في الوقت ده. ذروه الارهاب يا عزيزي هتوصل بعد قانون تم اصداره في 10 يونيو 1794. قانون يا عزيزي لغى حق المتهم في توكيل محامي. هتلعب الماتش من غير خط دفاع. بقى يا عزيزي اي تهمه بسيطه بتؤدي للاعدام المباشر، من اول الخيانه العظمى لحد كسر الاشاره استناني على المقصله. في 6 اسابيع بس اتعدم في باريس اكتر من 1300 شخص. الحقيقه ان الارهاب ده حقق نتائج عمليه فعلا. ظهر مثلا قانون تحديد الاسعار او ما يعرف بقانون الحد الاقصى. ده كان قانون بيثبت اسعار العيش وهدى من ازمه الجوع شويه. هو غالبا طبعا يا عزيزي لعب في معادله الكثافه السكانيه
السكانيه فنجح. الناس كلها بتشتغل على انها تزود ثروه الفرد، ده اشتغل على انه يقلل الافراد. فزي ما تقول كده ظبطت. ده حل اقتصادي جديد، يعني مدرسه اقتصاديه محتاجين ندرسها في الجامعات الاوروبيه. كمان التجنيد الاجباري خلى فرنسا عندها جيش عظيم، جيش شعبي قدر يستعيد بلجيكا من النمساويين. بس طبعا يا عزيزي مش محتاج اقول لك ان الثمن لكل ده كان مرعب. بيوت كتير خسرت ناس من اهليها، والمغسله اتسمت بالموس الوطني ذا ناشونال ريزور. الخوف انتشر لدرجه ان النواب نفسهم بقوا خايفين يتكلموا قدام روبسبيير. لا واحنا كنا بننادي على ايه؟ روبسبيير اللي بقى اشبه بملك متوج بالدم. الله، امال احنا يا جماعه كنا بنصور على ايه؟ حبيبي احنا ما كناش بنصور على الملكيه حب في برشلونه، احنا عايزين حريه. فاكر اعلان حقوق الانسان فين؟ باريس في يونيو 1794 تحولت الى مدينه اشباح. الناس بتوشوش بعض بالكلام، مش عارفين مين اللي هيتحط على قائمه الاعدامات الجايه. واحده واحده يا عزيزي، مع كل اللي بيحصل ده، مع القتل اللي عمال يحصل، مع الحروب اللي شغاله بره، مع حاله الخوف والتوتر بين النواب والشعب، وكل ده مع الاجنده اللي مش عارفين نفتحها ولا عارفين احنا في انهي يوم في انهي شهر، الناس يا عزيزي في باريس كانوا خلاص وصلوا لاخرهم مع روبسبيير. وبرغم عايزين روبسبيير ما كانش فاسد ولا عنده فضايح، وكان ماشي بمبادئ تبدو مبادئ مثاليه، بس الاعدامات اليوميه دي خلته كانه تجسيد حقيقي لملاك الموت. حتى اقرب حلفائه بقوا خايفين منه. في 26 يوليو يا عزيزي روبسبيير هيعمل غلطه كبيره شويه. هيقف في البرلمان ويقول خطاب غامض، هيقول ان في خونه ومتآمرين جوه المجلس هيكشفهم قريب. الراجل يا عزيزي بيعمل حركه بيوترهم عشان الخاين الخوف يبان عليه، زي مدرسين العربي كده لما يقولوا لك انا عارف كويس مين اللي عمل الصوت ده، احسن لي يقوم من نفسه بدل ما اضرب الفصل كله، عشان الواد صحابه يبصوا له ويقف وكده. هو ولا عارف ولا نيله، لو عارف كان ضربه. ايه شغل الاونطه ده؟ المهم يا عزيزي النواب بدل ما يخافوا زي العيال الصغيره في الفصل، كل واحد خد الكلام عن نفسه وافتكر ان هو المقصود. ما الراجل ده بيشوف اي حد خاين ومتآمر، وهنا قرروا ان هم يتحالفوا ضده قبل ما دورهم يجي. وتاني يوم يا عزيزي 27 يوليو لما روبسبيير كان بيحاول يتكلم كالعاده في البرلمان، النواب لعبوا على المكشوف، منعوهم الطلوع وهتفوا يسقط روبسبيير. حتى قوات الشرطه اللي كانت بتحميه بدات تتردد في انها تحميه. هنا روبسبيير فهم اللي بيحصل، جري هو واصحابه بسرعه ناحيه مبنى البلديه على امل انه يلحق يعمل انقلاب مضاد. بس البرلمان كان سبق خلاص واعلنوا خارج عن القانون فورا، بمعنى انه ممكن يتقتل من غير محاكمه، ولو محاكمه كده كده مش عارف يجيب محامي. المهم يا عزيزي المبنى يتحاصر، وفي لحظه يأس روبسبيير يحاول ينتحر، ولكن لسوء حظه بيفشل في المحاوله. الرصاصه بتدمر جزء من فكه بس. بعض المصادر بتقول ان في ضابط هو اللي ضربه بالنار. المهم ان الجنود دخلوا لقوه واقع غرقان في دمه، واخوه متصاب بس عرف ينط يهرب من الشباك، وقائد الحرس الوطني مطعون في عينه، وصديق روبسبيير فيليب لوباس نجح انه يقتل نفسه. تاني يوم يا عزيزي على طول بيتجاب روبسبيير واصحابه وبيتعدموا من غير محاكمه حقيقيه. المشهد يا عزيزي للمره الثانيه كان مشهد غريب جدا وغير متوقع. الناس اللي شافت مشهد اعدام الملك ما كانتش متوقعه ابدا انها تشوف مشهد بهذه الغرابه. العمر صغير قوي على انه يشوف حدثين زي دول. الناس كانت شايفه الراجل اللي حكم فرنسا بعد الثوره بالرعب واقف على المقصله مستني دوره، واقف في نفس المكان اللي كان من ايام بيعدم فيه معارضيه. العربيات اللي شايله المتهمين واقفه قدام بيت روبسبيير ولطخوا البيت بالدم. وصلوا لساحه الثوره الساعه 6:15 مساء، ولما فكوا الرباط اللي كانوا رابطين بيه فكوا المصاب، طلبوا منه انه يقول كلمه اخيره، بس بدل ما يقول حاجه فضل يصرخ من الوجع قبل ما المقصله تقطع راسه تماما. بموت روبسبيير بينتهي عهد الارهاب. بعد اعدام روبسبيير بيتعدم 71 من انصاره في اليوم اللي بعده. حوالي 104 شخص من انصار روبسبيير اتعدموا خلال 3 ايام، معظمهم كانوا من حكومه باريس الثوريه. وهنا فرنسا بدات تفوق من كابوس الارهاب. الناس بقت تكره كل حاجه بتفكرهم بعد الارهاب. اتلغت القوانين المتطرفه، السجناء السياسيين طلعوا من السجون، المقصله اتسمت مدام جيوتين، والناس سموا فقره الارهاب دي بحقبه اكل لحوم البشر. الناس اللي كانوا مع روبسبيير وبيقولوا يلا ورينا الشقاوه بقوا بيهاجموه. الحياه عزيزي في باريس اتغيرت تماما. ايام الارهاب كان لازم الناس تلبس بسيط جدا لحسن يبان انك نبيل. اشتباه صغير ان انت ارستقراطي يوديك على الاعدام على طول. كانت كل ام تتمم على ابنها قبل ما ينزل لازم يبقى معفن. عم روبسبيير يشوفنا يعدمنا. ولكن بعد سقوط روبسبيير الناس اتحررت. الستات الباريسيات رجعوا يلبسوا فساتين ملونه ويعملوا تسريحات مسركشه وحلوه. بقى في موضه اتعرفت باسم موضه الامبراطوريه. شكل الناس في الشوارع وشكل الموضه اتغير بالكامل. كمان يا عزيزي الكلام نفسه بدا يتغير. كانوا بيتكلموا بطريقه متصنعه يحذفوا فيها حرف الراء قاصدين عشان يتجنبوا ان هم يقولوا كلمه ثوره ريفولوسيون، فتبقى ريفولوسيون. ما تجيبوا الملك اسهل لويس وبيلبس 16 سهل. كمان يا عزيزي ظهرت قصه شعر غريبه
عجيبه اسمها الا فيكتيم، يعني موضه على طريقه الضحيه. الشباب والبنات كانوا يقصوا شعرهم بوي كات كده، زي مين؟ زي الناس اللي هتتعدم ومحلوق لها، ما انت فاكر في جيوتين هينزل لو في شعر ممكن يعيط المقصله. كمان بقى في ناس تلبس شارات حمراء على رقبتها كانها بتنزف. سقوط روبسبير لم يكن مجرد اعدام زعيم، لا ده كان نهايه لفلسفه كامله. فلسفه بتقول ان العنف ممكن يطهر المجتمع ويصنع جمهوريه فاضله. الارهاب بالفعل انتهى، بس فرنسا دلوقتي داخله مرحله شديده التناقض، حريه اجتماعيه وفوضى اقتصاديه، اناقه مفرطه وجوع كبير، من بره هلا هلا ومن جوه يعلم الله، رقص على اطلال الماضي وخوف شديد من المستقبل. فيا ترى ايه اللي هيحصل؟ صحيح يا عزيزي هذه الفترة شهدت حرية اجتماعية، حفلات ومسارح وصحافة حرة ونقاشات في الصالونات، بس في نفس الوقت كان في فساد ورشاوي كبيرة، لحد يا عزيزي ما بتحصل انتفاضة في باريس. بس المرة دي ما كانتش انتفاضة جياع، ممكن تسميها يا عزيزي انتفاضة ملكية. حوالي 25,000 متظاهر بيحاولوا يقتحموا قصر التوليري. عايزين يعملوا ايه؟ عايزين يرجعوا الملكية. هنا يا عزيزي بيظهر الجنرال الشاب نابليون بونابرت، بينزل عليهم سحقا بالمدافع وبالرصاص وبيتحول الى بطل قومي. في نفس الوقت ده علاقات امريكا بفرنسا ساءت تماما، رغم ان فرنسا زي ما قلت لك قبل كده كانت بتساعد امريكا في استقلالها من بريطانيا، ولكن امريكا كالعاده في حركه امريكاني اللي بيتغطى بيهم بيستهوى، ما عدا بلد معينه كلنا عارفينها. امريكا كالعاده ما راحتش ردت الجميل وفضلت على الحياد في وسط الحرب اللي بين بريطانيا وفرنسا. ده مش بس كده، كمان ده راحوا يمضوا مع بريطانيا معاهده تجاريه، احنا اللي ساعدناكم تصوروا ضدهم. تهمون بيه يعني المصالح بتتصالح ودي سياسات دوليه والغرض مصلحه الوطن. وموضوع الفرايز اللي بينك وبين بلجيكا ده انا خدته عندي، هيسد معانا في الكومبو بعد مئات السنين. خليني اقول لك ان بين 1798 و1800 حصل بين امريكا وفرنسا مواجهه بحريه غير رسميه لما هيتقابلوا في الكاريبي في حرب سموها حرب شبه معلنه، يعني عزيزي زي العمليه الخاصه اللي عملها بوتين في اوكرانيا. هي ما اسمهاش حرب، اسمها عمليه خاصه. الازمه اشتعلت جدا لما وزير خارجيه فرنسا تاليران بعد دبلوماسيين يطلبوا الامريكان رشوه 250,000 دولار وقرض قيمته 10 مليون دولار. ليه بقى؟ عشان بس يوافقوا ويتفاوضوا. الامريكان يا عزيزي غضبوا جدا من الحركه دي وسموا الدبلوماسيين الفرنسيين في وثائقهم باكس واي زد، واتشهر الموضوع بفضيحه اكس واي زد. فرنسا يا عزيزي زي ما لوشت مع امريكا قررت انها تلوش على بريطانيا، وانت عارف يا عزيزي القاعده التاريخيه، قوه عظمى بتتخانق مع قوه عظمى، هتعمل ايه؟ والله العظيم ما هسيبك يا بريطانيا، انت تعمل فيا كده تقمع ثورتي. بنشوف في سنه 1798 نابليون بيغزو مصر، ليه؟ عشان يهدد مصالح بريطانيا. طب احنا ذنبنا ايه يا اسطى؟ انا مسامح في الحمله، على الاقل اكتشفتوا حجر رشيد، بس ليه سره الباتع؟ نابليون دخل مصر وانتصر على المماليك اللي فيها واستقر فيها لحد ما البريطانيين دمروا له اسطوله في بوير، وفشل زي ما احنا عارفين في اعصار عكا، فراح رجع فرنسا في السر ولبس كليبر مكانه، والباقي انت عارفه كويس. الحمله الفرنسيه صحيح نجحت ثقافيا والاكتشافات الاثريه، بس عسكريا سقط اسطول، فشلت تماما. بس نابليون رجع سوق هذه الحمله على انها حمله عبقريه، اشتغل على البي ار، ما هو ما حدش كان معاه في مصر، زي صاحبك اللي راح يشتغل في الخليج وبيقنعك انه مدير وانت عارف ان هو كذاب وهو عارف ان هو كذاب. نابليون يا عزيزي نجمه لمع، وبالتوازي سنه 1799 الحكومه انهارت بسبب الفساد والاقتصاد اللي مش عايز يقوم من الحلقه اللي فاتت. الاحزاب الملكيه بدات تشم نفسها شويه وكسبت انتخابات برلمان 97، وبحلول سنه 99 الناس كان زهقت من الوضع. الناس يا عزيزي كانت عايزه حد قوي، حد عنده شعبيه وحد عنده تاريخ، حد عنده قدره انه يمسك بلد محطمه زي فرنسا. نابليون يا عزيزي حس ان هي دي فرصته، فهوبا يا عزيزي استغل الفرصه ورجع فرنسا، عمل انقلاب سريع وعين نفسه في منصب القنصل الاول. بعيدا عن الالقاب هو كده الحاكم الفعلي للبلاد. هنا يا عزيزي فرنسا دخلت في عهد جديد، حكم مركزي مستنير بس من غير البراح السياسي اللي الثوره كانت واعده بيه. سنة 1800 يا عزيزي نابليون كان شاب عنده كام سنة؟ كام سنة يا حلو يا أمور أنت؟ كام سنة جميل أنت اللي عندك إنجازات؟ نابليون يا عزيزي كان عنده 30 سنة، 30 سنة وأصبح إمبراطور فرنسا. محمود وأنت جايب له عريس؟ لا يا عزيزي أنا عندي 31 سنة، فمش متخيل إن أنا حد في سني ممكن يبقى إمبراطور فرنسا. ده غالبا وهو أصغر مني بسنتين كان عمل حملة على مصر، راح انتصر على المماليك، حاول يحاصر عكا. أنا صورت يا عزيزي 600 حلقة وحاسس إن إيه بقى كاتب التاريخ بقى. الراجل كان 30 ما شاء الله تبارك الله. والله يا عزيزي إحنا غلابة. نابليون كان قرر يحكم فرنسا بقوه تحت غطاء دستوري ثوري، هيعمل ميكس من هنا على هنا. الناس اللي عايزه الملكيه هنجيب لهم امبراطور، والناس اللي عايزه الحريه هنجيب لهم واحد مش ملك بيتكلم على الحريه. كله يترضى ويروح. سنه 1802 نابليون بيثبت نفسه في الحكم باستفتاء شعبي مدبر بعنايه. استفتاء شعبي هيخليه حاكم مدى الحياه لفرنسا، حاجه كده ايجار قديم، هيقعد في القصر الملكي ايجار قديم، هيبلط. نابليون نجح في ان هو يفرض النظام وينهي الفوضى باستخدام ايه؟ سلاحه البوليس السري اللي كان نشره في كل شوارع
شوارع فرنسا. نابليون طمن الفلاحين على الاراضي اللي اشتروها ايام الثوره، وثبت حقوق البرجوازيين اللي هم الطبقه الوسطى والتجار، وطمنهم على استثماراتهم. وسنه 1801 راح يصالح الكنيسه الكاثوليكيه وعمل اتفاقيه مع بابا روما نفسه عشان ترجع شعائر المسيحيه في فرنسا تمارس بحريه، ده عشان المتدينين، بس ما زالت الكنيسه تحت سيطره الدوله. حاول يعمل حاله سيف ظاهريه على مسافه واحده من الجميع. وكمان سنه 1804 نابليون بيصدر قانون مدني جديد، قانون اسمه قانون نابليون، النابليون الكود، نظام بينظم فيه العقود وحقوق الملكيه وبيقر بالمساواه بين المواطنين الذكور امام القانون. بس القانون كان محافظ اجتماعيا، يعني رجع مثلا سلطه الاب التقليديه للاسره، وكان بيرازي الستات شويه في حقوقهم اللي خدوها وقت الثوره. رجع مثلا الطلاق يبقى صعب جدا للمراه بس سهل جدا للراجل. نابليون استغل تعلقه العسكري والبروباجندا اللي بيعملها على اخفاقاته العسكريه وراح موسع نفوذ فرنسا في اوروبا. وبعد انتصاره على النمسا سنه 1800 قارة اوروبا بالكامل بتضطر انها ترضخ وتعمل معاه اتفاقيه سلام سنه 1802. لاول مره يا عزيزي من سنين يحصل سلام. خليني اقول لك وفجاه ان ده كان سلام مؤقت. من 1804 يا عزيزي نابليون بدأ يجيله جنون العظمة، درج الجناب وبقى شايف نفسه أكبر من مجرد زعيم ثوري، شاف نفسه سليل القياصرة الفاتحين، ورجع يدعبوا الحلم القديم بتاع أي حاكم في العصور القديمة، حكم العالم، حلم الإسكندر الأكبر. بقى ميال أكتر إنه يعيش عيشة الملوك. وفي ديسمبر 1804 أعلن نفسه إمبراطور على فرنسا في حفل تتويج شهير اتعمل في كاتدرائية نوتردام. وبدل ما نابليون يستنى البابا يجي يحط التاج فوق راسه زي التقاليد، راح نابليون خاطف التاج وقام هو اللي لبسه لنفسه، كأنه بيقول ان سلطته جايه منه هو، السلطه دي جايه من الشعب، جايه من فرنسا، مش جايه من الكنيسه او من الرب. وهنا نابليون بينصب نفسه كامبراطور، بدا يبعد اكتر واكتر عن مبادئ الثوره الفرنسيه اللي بتنادي بالمساواه والحريه. صحيح كان محافظ على المساواه القانونيه، بس خليني اقول لك انه قضى على الحريات السياسيه والصحفيه في فرنسا. خارجيا نابليون بقى طموحه بلا حدود، عايز يكبر فرنسا. بنشوفه في 1805 بيحاول يغزو انجلترا وبيجهز اسطول بحري، ولكنه بيخسر خساره كبيره، فيقرر ان هو يغير خطته ويحاول يهزم حلفاء انجلترا في اوروبا عشان يجبر انجلترا انها تستسلم. وده اللي حصل في نفس السنه لما انتصر انتصار ضخم على النمسا وروسيا. بعد الانتصار ده نابليون فكك الامبراطوريه المقدسه الرومانيه، الامبراطوريه القديمه جدا اللي كانت بتضم اجزاء من المانيا والنمسا وايطاليا. نابليون كمان عمل اتحاد جديد سماه اتحاد الراين، اتحاد تحت سلطته المباشره، وعين اخواته وقرايبه ملوك على الدول الاوروبيه اللي هو احتلها. اوروبا كلها بقت بونابرت بونابرت بونابرت. مكتب الاتحاد الاوروبي بقى على السفره وقت الغداء بالاخص. نابليون خلق امبراطوريه ضخمه بتحكمها عائله بونابرت. ده عزيزي مثير للتامل، دي كانت دوله فيها انشقاقات داخليه وتعذيب وتيرور وناس بتصور على ناس ومتمردين بيتمردوا على متمردين وحروب من كل حته وكل زاويه. فجاه بيظهر هذا الرجل وينيم اوروبا من المغرب، ياخد بلد ضعيفه مقسومه بتتحارب من كل حته وينهض بيها ويحتل بيها. مشكله يا عزيزي ان نابليون للاسف بالغ في طموحه وراح اتورط في حروب طويله زي مثلا حرب اسبانيا. ولما دخل روسيا سنه 1812 حصلت كارثه عسكريه، الجيش استهوى منه. نابليون خسر تقريبا نص مليون جندي بسبب البرد والجوع وانسحب من روسيا مهزوم تماما. اوروبا هنا بصت على الوضع، حست ان الذبيحه بتفرفر، الراجل طالع من روسيا بيتكتك بيدور على طبق شوربه، ده وقت ممتاز نتحالف ضده ونقضي عليه. وفي 1813 نابليون بيخسر في معركه الامم، المعركه اللي كانت قرب مدينه لايبزيج الالمانيه. ودي يا عزيزي كانت معركه فاصله اتجمعت فيها جيوش روسيا والنمسا والسويد وبروسيا، كل دول ضد نابليون. هانديكاب ماتش جون سينا ضد النكسس. وبعد هزيمه نابليون المتوقعه جيوش الحلفاء بتنجح انها تخش فرنسا سنه 1814، وبيجبروا نابليون ان هو يتنازل عن الحكم وبينفوه لجزيره صغيره اسمها ألبا، جزيره صغيره قرب ايطاليا. بعد كده الملوك الاوروبيين اجتمعوا في مؤتمر فيينا عشان يقولوا ايه، الثوره دي تعبتنا وتعبت اهالينا وطلعت لنا امبراطوريات وعملت احتلالات، احنا اتخنقنا، احنا عايزين ملوك، رجعوا لنا النبلاء، طلعوا لنا النبلاء في الفريزر، عايزين عبوديه، والله ما شفنا خير من بعد ما لغيناها، عايزين النظام القديم، شويه استبداد يستر فرنسا ويستر اهالينا، تعبنا من الحروب. كله عايز يرجع اوروبا قبل الثوره المنيره ب 60 نيله دي. بس يا عزيزي نابليون زي ما انت عارف في فلفصه اخيره راح جاي راجع فرنسا تاني. رجع فرنسا سنه 1815 ونجح يا عزيزي انه يستعيد حكمه. بجد يا ابو حميد؟ يا عزيزي بجد، بس هو للاسف ما كملش، هم كانوا 100 يوم، دخل السمستر سقط في الامبراطوريه، رجع تاني لاجازته في المنفى. نابليون خسر في فترته القصيره دي في معركته الشهيره في ووترلو، المعركه اللي انهت حكمه تماما، والمره دي نفوه في جزيره في المحيط الاطلنطي، سانت هيلينا، بعيد
بعيده. وفضل يا عزيزي هناك قاعد في عزله لحد ما مات سنه 1821. السؤال يا عزيزي الاهم اللي المفروض تسالهوني، بس انا بصراحه مكسل اقلدك، تعبت، ما هو اثر نابليون بونابرت على الثوره نفسها؟ في الحقيقه يا عزيزي نابليون بيمثل حاجه غريبه جدا، حاله كده من ناحيه نشر افكار الثوره، زي مثلا المساواه القانونيه، وكمان الغى نظام العبوديه الاقطاعيه في دول اوروبيه زي المانيا وبولندا وايطاليا. وفي الناحيه الثانيه تحول من زعيم ثوري بينادي بالحريه والمساواه لشخص بيدور على السلطه والمجد الشخصي حتى لو على حساب فرنسا نفسها. فهنا يا عزيزي نابليون بيعمل حاله من الارباك، ما تعرفش هل الثوره دي نجحت ولا الثوره دي فشلت. بس اللي احنا عارفينه اكيد ان اللي عمله نابليون ما كانش عاجب القاره دي خالص. الحلفاء بعد ما هزموا نابليون بيقرروا ان هم يرجعوا الاسره المالكه القديمه، اسره بوربون، الثوره الحاكمه قبل ما الثوره تيجي. نبدا بقى ندور على احنا في لويس الكام، السادس عشر اتعدم في الثوره، ال17 مش لاقيينه، هات لي يا ابني ال18 امسك. طبعا لويس ال18 اكتشف ان المجتمع الفرنسي تغير بسبب الثوره وما ينفعش يرجع للحكم زي زمان بسهوله. الفلاحين خلاص امتلكوا اراضي النبلاء، وظهرت طبقه وسطى جديده قويه اقتصاديا، طبقه ليها صوت سياسي. وهنا الملك اضطر ان هو يوافق على الميثاق الدستوري اللي بيحول فرنسا الى ملكيه دستوريه. مفيش رجوع كامل للملكيه المطلقه القديمه، بس الملك احتفظ او رجع له صلاحيات كتير. وده يا عزيزي ما هداش الدنيا خالص، بقى فيه ثوار وملكيين وايضا بونابرتيين. كان في ناس نفسها بونابرت يرجع. كأن الوضع في فرنسا كان ناقص انقسام. بيعيش يا عزيزي لويس 18 شويه وبيموت، وبيجي بعده اخوه شارلز، الملك شارل العاشر. الراجل ده هيحاول يرجع الزمان لورا شويه، دفع تعويضات كبيره للنبلاء وزود نفوذ الكنيسه، رجع يضيق تاني على حريه الصحافه، وحاول يا عزيزي يحل البرلمان. فتنفجر باريس بثوره شعبيه كبيره بيسموها ثوره الايام الثلاثه المجيده. طلاب وعمال خرجوا رافعين علم الثوره. شارل العاشر يا عزيزي خدها من قصيرها وبص على اللي قبله وقرر يهرب. البرلمان هيختار لويس فيليب دوق اورليان، البلد ما فيهاش حد يحكمنا، وادوا له يا عزيزي لقب الملك المواطن. وده يا عزيزي بعد بعض الاحداث السياسيه بيهرب هو كمان، المره دي لانجلترا. بعدها يا عزيزي على طول بيتم اعلان الجمهوريه الثانيه. الثوره دي ما اقتصرتش على فرنسا، ما وقفتش هنا، دي الهمت اوروبا كلها في موجه ثورات اتعرفت باسم ربيع الشعوب. النمسا، المانيا، ايطاليا، المجر، بولندا، كله شاف اللي بيحصل عند فرنسا، كله شاف اللي بيحصل عند الشعب الفرنسي، وقال احنا نقدر نعمل كده احنا كمان. الكلام ده يا عزيزي بيقول لنا ان الثوره الفرنسيه رغم الدم والصراعات والاذى النفسي والاذى الملموس اللي وجع الشعب، الا ان افكارها ما ماتتش. حتى لو الثوره فشلت في انها تعمل ديمقراطيه مستقره، فالملكيات في اوروبا استحاله انها ترجع تاني زي الاول. من مكاسب يا عزيزي الثوره الفرنسيه ان اعلان حقوق الانسان اصبح مرجع عالمي، واثر على الاعلان العالمي اللي اتعمل سنه 1948. الثوره الفرنسيه كمان اثرت على المواطنه الحديثه، ظهرت كلمه القوميه، ظهر فكره الانتماء لحدود. المواطن بقى انتمائه للدوله مش للملك. اوروبا يا عزيزي هتدخل من بعد العصر ده الى عصر جديد، عصر الطبقه الوسطى، الطبقه البرجوازيه. خلاص انسى الارستقراطيه القديمه. طبعا يا عزيزي هناك اسئله الفلاسفه والمفكرين وعلماء السياسه بيسالوا نفسهم، هل كان عشان نوصل لده محتاجين هذا الكم من الدم، هذا الكم من القتل؟ الحقيقه يا عزيزي ان هناك خلاف. ناس بتقول لك ان ده ممكن يحصل لو كان هناك تركيز على السياسات الاقتصاديه، وبيقولوا ان ده بالفعل حصل في دوله زي انجلترا. بعض الناس بتقول لا طبعا ده كان لا يمكن يحصل، انجلترا اتاثرت باللي حصل في فرنسا، شافوا واتعلموا منهم. ويمكن ده يا عزيزي يكون قدر اي ثوره بتطمح للمثاليه. العنف احيانا ممكن يبلعها ويطلع من قلبها حاجه غير الحاجه اللي هي بدات عشانها، زي ما قالوا ايام روبسبير، الثوره تقتل ابنائها. مفيش درس مستخلص تقدر تطلعه من الثوره الفرنسيه، لان انت عشان تطلع الدرس المستخلص لازم تختار هتنهيها فين. هل هي هتنتهي بوجود روبسبير؟ هل هتنتهي برجوع نابليون؟ هل هتنتهي برجوع الملك؟ هل هتنتهي بفرنسا النهارده؟ الاكيد ان مش بالضروره نقدر ننسب كل حاجه للثوره الفرنسيه، نقدر ننسب اي تغيير احنا حابينه او مش حابينه للثوره الفرنسيه، بس نقدر ببساطه وبضمير مرتاح جدا ننسب لها تغييرات غير مباشره كتيره جدا في العالم، ونقدر نؤكد انها ثوره مهمه جدا مش بس في تاريخ فرنسا او تاريخ اوروبا، ولكن في تاريخ العالم. وطبعا يا عزيزي باكد لك ان تاريخ معقد جدا عن اننا نحكم عليه من سياقتنا دلوقتي. احنا عاملين زي حكم التنس قاعد فوق في الثالث كده عمال ينظر والناس عماله تعجن بعض تحت. فمهم يا عزيزي نحكم وننظر، وايضا الاهم اننا ندرك السياق التاريخي لكل هذه الاحداث. بس كده يا عزيزي، خيرا وليس خيرا. ما تنساش تشوف الحلقات اللي فاتت، تشوف الحلقات الجايه، تنسى تبص على المصادر اللي احنا على اليوتيوب، نشترك على القناه. ابو حميد بصراحه تسلم ايدك على الحلقه، انا كنت مستمتع جدا، واعذرني ان انا مداخلاتي كانت قليله هذه الحلقه. لو تلاحظ انا بصراحه كان نفسي اكون من زمان من ملوك اوروبا، ولكن بتضايق شويه من موضوع الارقام. انا مش عايز ابقى عزيز السادس والعشرين او العزيز الخامس والثلاثين، انا مرضي بكوني عزيزي واحد، رضا الحمد لله. لا عزيزي كلام فقراء، انت هجاص. انت لو حد مس عليك بقرشين تاني يوم هتروح تشيل عزيزي دي من الاسم ويبقى اسمك رمز الشباك.